مرحبا، كيفكم أصدقائي؟ إن شاء الله تكونوا بألف خير. اليوم رح أحاول أشرح كيفية ربط الروبوت بواي فاي البيت. هو بصراحة سهل كتير، بس أنا لأن رابطته لهيك صار عندي شوية صعوبات. إن شاء الله أقدر أوصل الفكرة. خلينا نبدأ، بسم الله. هلا أول شي لازم ننزل الآب من آب ستور أو متجر بلاي. هلا هون مسحته ونزلته مرة تانية، وحاولت أمسح الروبوت من البرنامج قبل الحذف، بس للأسف لقيته لساته موجود. فرجعت حاولت خلي البرنامج يمسحه نهائيا كأنه بده يتعرف على الروبوت لأول مرة. هون فتحت البرنامج، لازم أعمل أجري ووافق على الشروط. بعدها المفروض نعمل حساب أكاونت جديد إذا ما كان عندكم حساب أبدا. هلأ هون فيكم تدخلوا إيميل أو رقم موبايل. بالنسبة لإلي أنا حبيت دخل رقم موبايلي. كمان بهالمرحلة فيكم تختاروا اللغة، إن كان بدكم إياها لغة إنجليزية أو عربية. هلا هون بهالمرحلة طلع لي الموقع الجغرافي. احتمال انتم ما يطلع لكم اذا لأول مرة عم تعملوا له حساب. صراحة انا نسيت، لانه انا مثل ما قلت لكم رابطته وحاولت اني ارجع اعمل اكاونت من اول وجديد، فصارت عندي هالمشاكل. هون فوت على add device، وبعدين هون مندور على اسم الجهاز تبعنا. إذا ما لقيناه فنحن مضطرين إنه بدنا نضيفه يدويا. بالنسبة إلي أنا ضفته يدويا لأنه ما لقيت الإصدار تبعي، ما لقيته ضمن الأجهزة. هلا مثل ما لاحظتوا هون أنا ضغطت على زر الهوم مع الباور بنفس اللحظة لمدة 3 ثواني. هلا هون فتت على السيتنج تبع الموبايل أو تبع التاب، بدور على الأيقونة تبع برنامج مي هوم، بس لاقيه بنقر عليه وبفعل اللوكيشن منه. هلا بهاي الخطوة هون برجع على البرنامج اللي نزلته اللي اسمه مي هوم، برجع بشبكه على الواي فاي البيت وبدخل الباسورد تبع البيت، يعني تبع واي فاي البيت. هلا هون قال لي انه لازم اشبك موبايلي على الشبكة اللي عم يبث الروبوت. طبعا خليت الأجهزة كلها، الروبوت والواي فاي والموبايل اللي عم عليه الابليكيشن المي هوم، كلهم قراب من بعضهم. هلا هون انا فتحت على الشبكات اللي بموبايلي، فلقيت عندي في شبكة جديدة اسمها دريم فاكيوم. بضغط عليها وبستنى شوي. مثل ما شايفين هلا رح ينربطوا مع بعض. مثل ما لاحظتوا الروبوت صدر منه رسالة صوتية بتقول انه تم الوصل بنجاح. هلا مثل ما شايفين هون طلع لي رسالة، عملت قبول. هلا هون في عنا التعليمات الأولية. يعني أول شي عم يعلمونا إنه ما بصير يكون في أشياء مسطوطة على الأرض أو وايرات أو أي شي ممكن يكون يوقف بطريق المكنسة. تاني شي لازم نحط المكنسة بمكان واسع، يعني على الأقل نص متر من اليمين ونص متر من اليسار ومتر ونص من الخلف. هلا رقم 3، لما بنشغل الروبوت لأول مرة المفروض تكون إضاءة المكان قوية مشان يقدر الروبوت يرسم الخريطة بشكل دقيق. هلا رقم 4، هدول الثلاث نقاط اللي حكينا عنهم بالفيديو السابق يلي فيهم منفعل خيار حفظ الخريطة، وبعدين بنضغط اوكي. انا هون فتح عندي خريطة لانه انا الخريطة عندي مرسومة. انتو رح يطلع عندكم خريطة فاضية.
بس يكون شحن الروبوت 100%، تكبسوا زر الستارت بدون مسح، الأفضل بدون مسح، تبلشوا فقط تكنيس مشان ترسم خريطة المنزل. هلا هذا الروبوت أول مرة بينظف البيت بيرسم الخريطة الأولية تقريبا، يعني نسبة دقتها 98%. بالنسبة لإلي الخريطة اللي رسمها عندي كانت نسبتها تقريبا 98%. وكل مرة بينظف البيت رح يكتشف الروبوت أماكن جديدة ما كان واصل لها قبل هيك، وقتها رح يعدل لحاله على الخريطة. هلا هاي الروبوتات بتتمتع بذكاء اصطناعي بيزيد بالتدريب مرة بعد مرة. إن شاء الله أكون وصلت المعلومات بطريقة صح، وأكيد في معلومات كتير مفيدة عن الروبوت ما حكيت عنها، إن شاء الله فيديوهات قادمة ممكن نتطرق لها. هلا آخر الشي حابة أتشكر كل شخص عم يتابع محتواي، وبتمنى لكم كل التوفيق والنجاح، وسلام.